السلام عليكم، مليح ولا لا؟ كلشي مليح؟ فاميليا ونيتا viva. لا لا، viva نيشان بالله، لا لا viva، ما كاينش التخرشيشين. كنت مفقوس، متعادلين 2-2، مشيت نعست، نعست يعني ماشي فيقت هكذا كنلقى غالبين ب2-1. هذاك الهدف قال لك اسيدي ما حسبوهش. اش وقع ياك ودي لاباس؟ ثمة من يقول بان القجع يعني دار خدمته بعد ما تحكم في الكاف، تحكم في الفيفا، دابا تحكم في اللجنة الاولمبيه. غجدك ايش غدير؟ خصك تفكر وكانك هوكستان. ثمة من يقول بان الجماهير المغربية اللي نزلت الملعب قالت لهم والو، غتحيدوا الهدف ولا ما خارجينش من هنا. بطبيعة الحال هذا الامر مبالغ فيه جدا. اي نعم الجمهور المغربي نزل الى الملعب، اي نعم عبر عن غضبه وامتعاضه، ولكن اللي وقع بن عمي هو انما هو في ذاك الفترة هذيك الحكم رجع للفار ولقاو بان كاين تما التسلل، حيدوا الهدف. اش بقى؟ بقى خصو يرجع يكمل الماتش لان ما تعلنش على النهاية ديال الماتش. قال لهم غادي ترجعوا تلعبوا 3 دقائق. المنتخب المغربي قبل بالامر، المنتخب الارجنتيني ما بغاش، قال لك اسيدي ما راجعينش. المهم في التالي تزيروا هذوك الارجنتين، رجعوا لعبوا الماتش بن عمي ديالي، ربحوا 4 دقائق، 3 دقائق زائد 1 دقيقه ضائعة من داك 3 دقائق. ايش غدير؟ اذا لعبوا 4 دقائق بن عمي ديالي، وتم يعني انهاء المباراة ب2-1 واعلان الفوز للمنتخب المغربي بشكل رسمي. مزيان مزيان. دابا السؤال اللي مازال كيتطرح، هذا الحكم هذا، المدرب ديال المنتخب الارجنتيني كيقول له ظلمتينا. ايه، كما كتسمع، المدرب ديال المنتخب الارجنتيني قال لهم الحكم كان مع المغرب طول وعرض. شوفوا الوقاحة صاحبي، فيه شي عرق هوكيستاني هذا المسخوط هذا بالله. شاف نعم سيدي ليك اللعابه ديالو عياو يدقدقوا، عياو يضربوا، عياو يطيحوا، والاوراق الصفراء تعطات للمنتخب المغربي اكثر، حتى الحارس مسكين دا ورقة صفراء، علاش؟ الله اعلم. ياك 15 دقيقة ديال تاج. رجع تفرج في ذاك 45 دقيقة الشوط الثاني وحسب شحال ديال الوقت اللي ضاع، غتجبر يماها مع باباها 7 دقائق، 8 دقائق. يعني الى حسبتي داك الشيء كما يجب 15 دقيقه، وعاد كيقول لك حنايا مظلومين وكذا وما كذا. ما كتحشمش؟ ها ما كتحشمش؟ المهم للاسف الفرحة ما تمتش، يعني اسرع فرحه، فرحوا ساعة ونص وعاد دابا فرحانين غير بالتعادل، فهمتي كيفاش؟ وبطبيعة الحال دابا التعليقات ديالهم غتكون ايوا ها انتم ربحتوا، وفينا هي الاسعار؟ وعندكم الغاز غالي وما عندكمش البوطه، وغادي نقطعوا عليكم الكهرباء وغادي تبقاو تباتوا في الظلام. ايوا ديك الساعة جيبوا الكره تنفعكم، جيبوا الفوز على الارجنتين يشعل لكم الضوء. هكا بالله الا هكا كيفكروا، لا زعما نيشان. ولكن معليش، حنا نقول لكم اسيدي شوف، انتم لا الماء لا النعمة ولا الكره. يعني حنا حتى الا كانت الامور عندنا صعيبه، الاسعار مرتفعه، التضخم عندنا 2.2، انتم التضخم 7.6. هادشي قالوا سميتو عليه البنك الدولي. دابا التضخم 7.6، ها المشكل ديال الماء، ها المشكل ديال داكشي ديال بلا ما نهضروا عليه دابا، وكملها وجملها، ما عندك العاب اولمبيه، ما عندك كاس العالم، ما عندك كذا، ما عندك كذا، ما كاين كره، ما كاين والو. اخر مشاركة قارية ودوليه ديال اتحاد العاصمة خسر ب 6-0، خسر يعني الخسارة والحقره والقهره. ايش غدير؟ ودابا المشكل هذاك الخريطة ديال المغرب الكاملة المكتمله، نعم سيدي ليك، في القميص البركاني تمت المصادقة عليها مرة اخرى للموسم المقبل. يعني تابعينكم تابعينكم، يعني معكم معكم اجد حتى نوقفوا لكم شي القلب. هيا هذا ماشي هو الموضوع، نرجعوا للموضوع ديالنا. viva السكيتيوي، viva الدراري، ثلاثة نقاط يعني مهمة جدا، نعاون نعزوها مع اوكرانيا ونعزوها مع العراق. ما تعقلش على بنادم، فهمنا؟ يعني خص دائما l'équipe تمشي بمعنويات جد جد مرتفعه. والجمهور المغربي في فرنسا، سيروا الله يحفظكم، سيروا الله ينصركم، سيروا الله يكبر بكم كما كبرتوا باللعابه ديالنا. حاضرين ناظرين، الاناقه، يعني ال civisme جدك، مظاهر ديال التحضر. صاحبي والله الا كتعجبوني المغاربة ديالنا، اقسم بالله. ابيبا اللي شاف هذا الفيديو من خوتنا المغاربة ديال اللي كانوا في الملعب ولا اللي عاد غيجيو يتفرجوا، كنسلم عليكم واحد واحد بدون استثناء. يلا au revoir، au revoir، bye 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 bye، بسلامه بسلامه، bye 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 bye.